صباح الخير أيها الأصدقاء. معلومة اليوم مميزة وهي مفيدة لكي نصنع تسلسل للجدول. لنفترض أنه لدينا جدول وتم تصفية البيانات الموجودة في الجدول. الجدول في الأساس يحتوي على بيانات. عندما اخترنا بيانات جورج واحد تم الاحتفاظ بالتسلسل، مع أننا هنا في السطر الثاني وهنا في السطر الثاني، وهذا التسلسل موجود في الأساس لكنه غير مكتوب بشكل افتراضي 1 2 3. له دالة السب توتال التي تعالج موضوع أنها تعطي أرقام متسلسلة للبيانات التي تعرض. فإذا من الدالات المفيدة جدا لنلاحظ الملف التنفيذي لها. هذا هو الملف التنفيذي. فإذا نحن تم كتابة هذه الدالة هنا. عندما نستعرض ونطلب لنفترض جورج 3 نلاحظ أنها أعطت النتيجة المرجوة. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة. أحببت في النهاية أن أعود وأذكر الأصدقاء بميزة الترجمة الفيديو على اليوتيوب التي تساعد في الانتشار أكثر. من إعدادات الفيديو نستطيع اختيار اللغة التي تناسبنا. إلى اللقاء غدا إن شاء الله.